وتضلوا بهالهمه فعلا. ميرسي، أهلاً نتمنى بك. الصحة الجيدة للجميع. شكرا لكل الناس. شكراً. نحن معك رح نكون عم نختم حلقتنا لليوم، ونختمها طبعا مع التقرير الرياضي مثل العاده. بكره موعد جديد مع اخبار الصباح، انطرونا. باي. الشرطة الكولومبية قالت امبارح 3 أنه عدد قتلى تحطم طائرة التي تقود فريق كرة القدم البرازيلي بلغ في كولومبيا 76 قتيل، وكانت الطائرة تقل 81 شخص بين ركاب وأفراد الطاقم بينهم لاعبين ومدربين ومسؤولين من نادي تشابوكوينسي البرازيلي لكرة القدم، بالإضافة إلى صحفيين كانوا سيغطوا مباراة الفريق في دور النهائي ببطولة سود أمريكانا التي تعادل مسابقة الدوري الأوروبي لكرة القدم. وفي وقت سابق قال هيئة الطيران المدني الكولومبية على موقعها الإلكتروني أنه طائرة تقل 81 شخص بينهم فريق برازيلي لكرة القدم تحطمت بوسط كولومبيا. وفيما يلي نستعرض أبرز الكوارث الجوية الرياضية. منذ انتهاء الحرب العالمية الثانية سيطر نادي واحد فقط على الكرة الإيطالية وحقق أرقام قياسية، بعض لا زال صامت حتى يومنا هذا، تورينو أو الجراندي تورينو العظيم الذي ابتدع خطة ال4-4-2 واللي اتبعها المنتخب البرازيلي في كأس العالم 1958، وكانت أيضا مهد الكرة الشاملة للمنتخب الهولندي في فترة السبعينيات. في عام 1949 وبعد ما حصد الفريق البطولة الخامسة في 4 مايو من ذلك العام، كان الفريق عائدا من البرتغال بعد ما التقى بنفيكا في مباراة ودية. اصطدمت طائرة الفريق بكاتدرائية سوبرغا على التلال القريب من تورينو، وكانت الرؤية ضعيفة والغيوم منخفضة جدا مما اضطر الطيار للانخفاض لكي يتمكن من الرؤية خلال الطيران. ولكن عند تلك اللحظة احتكت الطائرة بحائط بالقرب من الكاتدرائية ثم اصطدمت بالكنيسة، ومات في الحادث جميع ركاب الطائرة من طاقم ولاعبين ومدربين وصحفيين. 31 شخص قتلوا، منهم 18 لاعب من خيرة لاعبي المنتخب. فانتهت بهذا حقبة الفريق الذهبية، واعتبرت الحادثة أسوأ الحوادث في تاريخ الرياضة الإيطالية. لاعب واحد من تورينو بقي على قيد الحياة لأنه لم يسافر على الطائرة المنكوبة لإصابته، وقد نجا لاعب برشلونة كوبالا كذلك، فمرض ابنه ومنعه من هذا الشيء من الصعود لتلك الطائرة. مانشستر يونايتد كان أحد الفرق المرشحة للفوز بالكأس الأوروبي موسم 57-58. في الموسم السابق ودع البطولة في نصف النهائي، لكنه مصمم على الفوز هذه المرة. كانت مباريات الدوري كما الآن تلعب يومي السبت والأحد، بينما تلعب الكؤوس أيام الثلاثاء والأربعاء. كان الشتاء قد حل ومن الصعب الطيران في تلك الأجواء، لكن كان من واجب الفريق لعب المباريات المجدولة، فطار الفريق ليوغوسلافيا ليلعب أمام ريد ستار مباراة انتهت بالتعادل 3-3، وتأهل مانشستر بمجموع المباراتين. أقلعت الطائرة من بلغراد، وفي رحلة العودة كان لاعبي مانشستر يتبادلون الضحكات والأغاني بصوت عالي لا تهبط في ميونخ لتتزود بالوقود يوم 6 فبراير 1958. حاولت الطائرة الإقلاع مرتين وفشلت كلتيهن بسبب مشكلة في المحركات، ولكن في المحاولة الثالثة للإقلاع فشلت الطائرة في تحقيق ارتفاع كافي للإقلاع، فاصطدمت بالسياج المحيط بالمطار ثم بأحد المنازل اللي كان خالي ذلك الوقت، وأسفرت عن تحطم الطائرة ومقتل 23 راكبة من ركابها 43. ووجد أنه السبب كان العاصفة الثلجية، فالثلج ذلك الوقت تراكم على نهاية المدرج مما تسبب في إبطاء سرعة الطائرة. لكن السلطات حملت الطيار المسؤولية وادعت أنه لم يهتم بإذابة الثلج عن الأجنحة قبل الانطلاق، بالرغم من أن الصور المأخوذة للطائرة قبيل الإقلاع قد وضحت عدم وجود الثلوج على الأجنحة، ولسبب ما غير معروف لم تتح الفرصة للمصورين والشهود ليقولوا ما لديهم، وطرد الطيار من عمله. 7 من لاعبي مانشستر قتلوا في الحادث مباشرة، ومات الثامن وهو دونكان إدواردز والذي توفي في المستشفى بعد أسبوعين من وقوع الحادث، فيما اعتزل 2 آخرين لأنهم أصيبوا إصابات منعتهم من معاودة اللعب. وكان المدرب من الناجين لكنه أصيب إصابات بالغة، وقد ظن الجميع أن مانشستر سينسحب من الدوري والكأس بعد الحادث، لكن الفريق أكمل جدول باللاعبين المتوفرين ورغم ضعفهم فقد كون فريق جديد من الاحتياطيين والناشئين تمكن من الفوز بكأس أوروبا بعد عقد من الحادثة. كان في الفريق الفائز بوبي تشارلتون أحد الناجين من كارثة ميونخ. وكان منتخب زامبيا يستعد للعب مباراة أمام السنغال في تصفية كأس العالم 94. جهزت الطائرة وصعد الجميع، كان على المنتخب الإقلاع من زامبيا والتوقف مرتين للتزود بالوقود في الكونغو والجابون، ثم متابعة الطريق إلى السنغال. وعند وصول الطائرة إلى الكونغو لوحظت بعض المشاكل في المحركات، لكن الطائرة وصلت طريقها إلى المحطة الثانية وهي الجابون، وهناك وبعد دقائق من الإقلاع اندلعت النار في أحد المحركات، حيث قام الطيار بإغلاق المحرك السليم عن طريق الخطأ، مما تسبب في سقوط الطائرة في البحر على بعد 500 متر من الشاطئ، وذلك في 28 أبريل 1993.
وقتل في الحادث جميع من كان على متن الطائرة، وهن 18 لاعب و5 مدربين والصحفيين المرافقين. وطاقم الطائرة 30 شخص كانوا ضحايا هذه الكارثة، وكان بين اللاعبين بارزين في أوروبا لم يكونوا على متن الطائرة، ومنهم كالوشيا باوليا المحترف بأيندهوفن الهولندي وكان يلعب مع نادي يوم الحادث المشؤومة، وكذلك موسيدنا اللي بيلعب لأندرلخت البلجيكي، وجوهانشتون بواليا بنادي بول السويسري، واللي كان مقرر سفرهم بمفردهم للالتحاق بالمنتخب على متن طائرة أخرى. أخيرا وليس آخرا، في يوم الثلاثاء الموافق 7 سبتمبر 2011 تحطمت طائرة ركاب روسية وأدى الحادث إلى مقتل 43 شخص من بينهم أفراد فريق لوكوموتيف باروسلاف الروسي لهوكي الجليد، حيث سقطت طائرة الركاب السوفيتية التصميم ياك في نهر على مشارف بلدة ياروسلاف الواقعة على بعد 250 كيلومتر إلى الشمال من العاصمة الروسية موسكو. وأودى حادث تحطم الطائرة بحياة كل لاعبي فريق لوكوموتيف ياروسلاف الروسي لهوكي الجليد، ما عدا لاعب واحد أثناء توجه الفريق إلى نيوزيلندا للمشاركة في دوري الهوكي القاري. كما كان بين ضحايا الحادث أعضاء مجلس إدارة النادي بالإضافة إلى 11 مسافر من الأجانب.